مولودة في مصر وعندي 77 سنة، وأنا كنت بشتغل وبقالي 20 سنة على المعاش. وطبعا أنا عايشة لوحدي، بس يعني ماشية حالي إن أنا مشتركة في جمعيات عندنا في الحدائق، في المكان سكن جنب سكني، وبطلع رحلات. وآخر مرة كنت في رحلة في شهر 11 اللي فات ده في 2019، كنت في شرم الشيخ. وطبعا انا يعني قاعده لوحدي، بس طبعا القعده لوحدها بالنسبه لواحده مسنه بيبقى فيها مشاكل. يعني انا الاوضه اللي جنبي بتاعت البواب، جم ناس خبطوا قالوا ان هم اصحاب ابني في الشغل، وانا ما كنتش موجوده. جه تاني يوم تاني وقال لي ان هو كان مع ابني في المدرسه كنت مع ابني في المدرسه وعنده ظروف، زوجته تعبانه ومحتاج فلوس وعمل عليا قصه كده، فاديت له اللي فيه النصيب. لما بحكي لاولادي، انا ليا عندي 3 اولاد، 2 معايا، واحد معايا بس مش مقيم معايا في الشقه اللي انا فيها، و2 مسافرين بره. لما بحكي لاولادي اللي مسافرين بره والابن اللي معايا، احنا ما نعرفش الشخص بالاسم ده، دي يبقى ضحك عليك. فنبهوا عليا، ما كلمه يعني ما يعني مش اي حد الواحد يتعاطف معاه. ونبهنا على مرات البواب، حتى لو انا موجوده قولي اني مش موجوده، لان ما اضمنش اللي داخل اخباره ايه. والحمد لله يعني الحياه ماشيه معايا، وانا طبعا يعني بحفظ قران الحمد لله، وكنت بروح الجامع والحمد لله. بس طبعا يعني لما يكون الواحد فيه حواليه كده انشطه قريبه منه، طبعا بتخليه يخرج ويروح ويجي، غير ما يبقى قاعد مقوقع في البيت كده يجي له المرض بقى. يعني اللي بيتقوقع في البيت ده اكيد الامراض كلها هتيجي عليه ويجي له اكتئاب، غير اللي بيخرج. فالحمد لله يعني انا ماشيه اموري، والحمد لله ماشيه والحمد لله. طبعا انا عندي انترنت في البيت، وعندي ايباد، وعندي التليفون اللي هو التاتش ده، بس بكلم بقى اولادي اللي هم بره على التليفون، وبكلم احفادي، وده طبعا بيقرب بيني وبينهم. يعني مش حاسه ان هم بعيد عني، لان انا على طول بتكلم معاهم وهو بنتكلم مع بعض، يعني مسهل علينا العمليه. فالحمد لله. يعني برضو التكنولوجيا ليها اثرها الكويس. طبعا انا لو احتجت مساعده ولا حاجه، ليا جيراني حبايبي حواليا ومرات البواب، لو عايزه حد يجي ينظف لي الشقه، هما بيشوفوا لي حد يكونوا عارفينه ومستأمنينه وبيجي ينظف لي الشقه. عايزه اجيب حاجه، في ناس بتيجي تجيب لنا الحاجه لغايه البيت وتاخد فلوسها بعد كده. فيعني الحمد لله الخدمات حلوه، يعني في كده اجتماعيات بيننا وبين بعض حلوه كويسه. هو المفروض يتعمل حساب الناس الكبار في السن من ناحيه ايه؟ الارصفه، يعني يعملوا الرصيد عالي طوله مثلا متر الا ربع. طب الكبير في السن ده يطلع ازاي؟ المفروض يبقى حاجه قريبه من الانسان. يبقى في نادي قريب من منطقه الواحد ما يركبلوش مواصلات يتمشى. يبقى في جناين. فطبعا كل ما الخدمات يبقى ميسره للي هو كبار السن، مش هيقعد في البيت. طالما الجو بره حلو هيخرج بره ويسيب البيت، يا دوبك يروح يعملوا له كنده على النوم بس والحمد لله. وربنا يسهل كده، والمسؤولين يسمعونا ويعملوا لنا اللي احنا عايزينه.